امسك. Shit يا الزق يا اخي، الزق والله. شوف اسيان الحمار. حمار ترى اللعبة خط يا اخي. ها. Lothar Matthäus. هدي هدي هدي. On the ball, هدي. Cannavaro. هدي هدي. اسيان زبالة، اسيان اسيان خيبة، فيل قسم بالله، مو بلاعب والله، فيل فيل. Marcel Desailly. استغفر الله العلي العظيم. فوق اركض يا زق، هالزقع ما في يلعب باص يا ربي. روبرتو يا حمار. يرفع الحين، بيرفع. Cross could be useful. يا سلام يا اول رفعه بس، اول رفعه مدخلين عشان اول رفعه. أخيش، والله العظيم شو اول اللعب؟ إيش اللعب؟ رفعه. تعال بيكو. الله. والله احسن منك في ال game، سوي ولا بعد؟ انت هي احسن مني زين بس okay، بس بعد والله فريقي الزق يا اخي. So the current scoreline. وايد وايد يغلطون عمر والله وايد. روح كيف شي؟ شوف شوف والله فاتح اللعب، ها شوف. يلعب. And given away. انت شت يا ربي، هذا شو يسوون هالاغبياء؟ والله ما اعرف شو يسوون، يمكن المشكلة مني انا، من ال controller مالي. لا انت كتشاف. Chance to reduce the arrears. طال حارس كيف انت، شوت طال شي حارس، بعد؟ طال حارس زين ما ادري شيء والله. ها كيف يشوت شي؟ والله حمار. Who can he pick out? يا الله. Desailly. Oh, good سيء شوتة شو ذكي. يا اخي، شوتة خضراء يا اخي. corner kick conceded. Let's see what شوف كورنات عمي. كلها عندك، تعال، تعال، تعال. rebound وكورنات شو. تعال سوي له. Ronaldinho. And no worries يا. for the goalkeeper. استعجلت شكلي. إيه. شوف الضغط، يا. شوف الضغط، شوف الضغط والله. Matthäus. كله rebound. And here's Ronaldinho. شو تسوون؟ كلكم واقفين غلط والله، ولا حد واقف صح. وانت شو تسوي؟ Giving him any breathing. اكسر يا عمي. Bad challenge. And now it's up to the referee. الزقين مال تشيلسي. And a yellow card for that, Stuart. And he's going to have to be careful now. That was a silly challenge. يا. Defending to put a stop. ها شو حمار ها روبرتو كارلوس ولا شو؟ شو زين شو بيك؟ 10 minutes to go then. روح. Now potential danger. شو تسوي؟ شو هو يخلص زين سلاح في الجول، زين سلاح في الجول والله ما شو يا شو. زق؟ والله والله الكرة عندي كانت. Three. قم. كيف ما تروح تلحقه؟ كيف ما تروح تلحقه؟ كيف؟ Carlos. والله ما اقدر العب أطلع. وجهك. والله حرام والله مو بجول هذا اصلا، مستحيل تي اصلا. The fans still نزل سلاش الجول وانا. to do, Stuart. Well, Oh. going forward, Oh. they've been excellent. زيدان. خاصة السريع بعد كل ما اشتغل. They certainly haven't won this yet. And a خيبه. It looked as though it might be والله يا. اظن غش والله ما حرامتي بجول هذاكي والله. represent their last chance تعال، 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 to تعال. equalise. ده كان سريع عليه، ما يقدر عليه. Taken short. قلت لك. يلعب وجهك. يلعب. قم. Well, Huh. still time for them to level it. اوكي. And players waiting in the centre. خلت. خلت. Zola. جينولا. ولا لاعب موجود، والبقية وينهم؟ On options available. قم روبرتو كارلوس. Clear foul play. ذا حكم. As a result, a free kick forthcoming. The referee has استغفر decided الله، كلهم ما اعرف ايش يسوون والله. الحين بيرفع جول خلاص. delivery towards خلت. the back post. رفعتين جولين بيكو. Yep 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 yep. Excellence to finish that one. يلا GG بعد شو نسوي؟ Wonderful to have that. غبي طلعت انت طلعت راشد ندمت. Well, if you enjoy high-scoring contests, انا كان دمي يفتح صح ما اعرف كيف والله. لا لا ما يخص عمر. تعرف ليش كنت تطرش فايت والله. طول زين. والله فريقي زق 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 بشكل فظيع والله، وايد اغلاط. انا اصلا طرش فايت دقنوه. زين يلا. No. لا تشهد اكثر مني. انا فايز game الحين، انت فايز game okay. زيدان زق. وش اسمه؟ روبرتو كارلوس ولا غلطه في الغول المباراه. يضيع دام الجول. روبرتو كارلوس الغول ولا يضيع غلطه. دام الجول، شو زين، أسوي يعني؟ روبرتو كارلوس ولا غلطه في المباراه عشان تسبه طول الوقت، ما بعد اشوف. زين، في جول منه؟ روبرتو كارلوس؟ ايه. ارزقها، بحط متيس مكانه والله. ها والله ماتيس هذا وياك انت اسطوري ترى والله. اي اسطوري يا عمو، لا تكذب، كذاب. عشان مسيس زق طبعا. تعرف شو اسيان يا الزق، تعال تعال مكان روبرتو كارلوس، عايز الزق، ما في فايده منك. ها جينيولو okay، نفس الوقت يصير زق مرات، تعرف هذا؟ لا جينولو okay، جينولو okay، احس جينولو okay، بس عليه غباء طوال. سيدورف okay شكله، سيدورف okay. شوف جرب سيدورف يلا. الغول بلعبك اساسي هال game. عمك الغول ها. عمك وعم ميسي بعد، خل هذاك يقول شيء. موجود في دبي ترى الغول. والله موجود دبي؟ والله يبغينا صورة عيل، سيلفي. سير ذا. سيلفي ويا الغول. يحب اسرائيل ها، نفسك. والله شوف انا ما حي ما يا يعني الله سويت شمس اوافق تعمدت. على هالشيء. انا طرش invite لاني لا. اوه كل شيء تحس عمري اسود الحين. والله اللعب غير الحين. Okay. Well, that last performance had everything: quality, determination, skill, عندي and a ترى real مفروض. tactical understanding. يلعن زقتك، انا ما لعبت هني. Today, they'll certainly win this game. This is how it looks for the home side. Edwin van der Sar begins between the posts. Zinedine Zidane plays alongside كم؟ Lothar Matthäus طاح زيدان الغول. And the story in attack is one of a strike partnership. And the keeper قم. يضيعها. thwarted. اعتمد عليك ترى راسيات. راسياتك okay. Let's see about the delivery. يا كم؟ Fisted away by van der Sar. Ronaldinho, لا انت بس احلف كيف شي؟ can he put it in? And really انا لا تتكلم عن الفاصل تضيع عندي، لا تتكلم كيف شي؟ والله. كيف شي؟ كيف شي والله ما والله اعرف كيف شو شي؟ اقول. Marcel Desailly. العب بسرعه يا حمار. Well, Ronaldinho Oh. can do just about the lot. He can set up goals, he can score them. Stuart, I wonder what you think he might produce in this match. Well, he's such a natural finisher. He has everything a good goal scorer needs. خير هذه راسيات. Technique and awareness. He will certainly need to be tightly marked today. And scope for them to produce something. شوف فاتحين كل شيء. قم. Oh, crucial tackle. Brilliant. روح. Zinedine Zidane. بتي عنده طبعا. والله ضيعت الحين كم فرصه انا، والله حرام والله قاعد اضيع كلها اضيع. بتي عنده. انت شو تلعب؟ انت شو هالتشكيله هاي الزق هاي؟ لا، مو مصيبة. مليون والله. شيء. خيبه. Well, that's a really good authoritative tackle. Throw in here. أخي. بعد تي عنده. روح. Zinedine Zidane. Fine pass from Zidane. And keeping it out. والله حارس يا يزق منه سيدورف والله. شو الشوطه يا سيدورف يا حمار. Able to survive that attacking push. Well, they might be piling on the pressure, but they've got to make it شي- count شي. ولا. situations, that's for sure. Oh, wait a minute. They could be in. لا. شي، شوف الجول. لا يا اخي، خلينا نغير. Complaining. شوف الجول. والزق بيسوي تكتيك وكل شيء بعد يلعب. والله تكتيك. والله لعبت خطه تكتيك، 4 يلعب 2 كل 3 شيء. 1 في RM الاب. زين؟ 2 CDM. طيب بس تكتيك. طبعا بعد حاطين drop back يا عمي، انا متى العب drop back يا عمي؟ كله زق والله. شو هاللعبه؟ والله شفتها روبرتو كارلوس كان متقدم، حط لعبت حق هذاك من فوق. ماشي defensive. هو اقل شيء 2-0 هنا، مو 3-4، بقول لك بعد 2. Okay. Well, here's the replay, and it's a simple finish in the end. But where was the defending? That's just not good enough. Are back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next. كلهم يردون ورا، كيف كلهم يردون ورا؟ انا ما اعرف كيف كلهم يردون بروحهم، يا ربي. He's going forward well here. A good and fair challenge. يا اخي ما يبين يا اخي، شو اللعبه واقعيه 24 ساعه وانا الظهر والشمس ما تغيب شويه، سهل الواضح. Could be on for him here. Well, a wasted opportunity. It would have been a decent chance. بدا باز غلط، Offside صدقني. the decision. مو بسالفه شي، تشوف كيف عندك مساحه يا اخي ورا، ما عارف كيف تتحرك على راحتك. Well, that's wonderful attacking play. Could be. سوى واحد ولا كم. غريبه، شو ايه، شو اللعب؟ سوى واحد فريق كامل اول. زقونا زقونا. فيجو اي زقوم، طلعته برا. والله. والله ما لعبه، زق كان صحيح بقوم بطل، كان مختفي في المباراه، مطرود. انت شو فريقك كله يقطع الكوره، كيف شي كله؟ يا ربي، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله. Cafu. Will it be? Nicely blocked. يا الله، والله وايد مضيع هدي. ال game. هدي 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 هدي، روح. Ruud Gullit. روح خلت. Desai. Could reduce the deficit. Well, لو سويت لبقة احسن لي، بس لبق ما في فايدة. from the goalkeeper. عادي عادي. تعال. بخلصه، يخلصه في الجول. Short with it. هو طلعها. شو ها؟ Another corner kick conceded. Let's see what they do this time. It's a short one. Well, he really read that brilliantly. طلع المهارة ما سوى هذه الكرة. Gullit. On to Mateus. ما شاء الله، مدافع اسطوري. Will they profit from this situation? And that's a corner. مدافع يسوى اسطوري. والله. ما شاء الله. يصير قوة والله. And there's the delivery. خلاص. يا بس كم مره؟ وين دافعين؟ والله ولا حد موجود. Cover up. تعال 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 Corner تعال. conceded. What can they do with this one? جنول عليه حكم هذا، يكسر من الصبح، يكسر ويكسر وما أعرف والله شنو، متى ما حد يقول له اقطع شيء شيء. عندك تشوف. The ball back. طاك برس يكسر، يا ربي. The inside route looking promising. But a good piece of هذه الكرة، ما يعرفون defending to bring الكرة. it to an end. واه واه، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما اعرف شو التشكيله، لا ما تنفع تشكيله والله. 3، والله لازم افوز وايد عليك صراحة. Dominant. ما اعرف يا اخي شو التشكيله، والله شو التشكيله، 4 1 2 1 2 ما تنفع مول خلاص. لا، انا اقول يمكن 4-2-4، جرب او 3 دفاع. 3 دفاع، طب دخل بيكام. كمون غبي شو. لعب على خط البروتوكول، شفته في المباراة، هذه المباراة موجود. متكامل اصلا مو موجود اصلا، تعرف؟ ليش؟ طلعته، حطيت ايسين مكانه. زين، مباراة طافت بكاس شو ليش طلعته؟ كان okay زين مباراة طافت. كارلوس ما كان okay يعني. عطني جول منه. كله جوال. على كيفك. Just look at this again. The combination play in the top third of the field was so precise. And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal. Blistering first half display. And just look at that يرجع score. ورا. Michael Essien. ابى افهم شو هال pass، لا والله كل كوره تنقطع مني، ما اعرف ليش. Chance looks very real. Well, it fizzled out. هدي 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 هدي، فوق يا حمار، فوق حق خلت يا حمار، مو بحقها، يا ربي، والله باسات غلط، كل شيء غلط. Coutinho. كم. هذا dribble صفر بعد والله. Mateus. والله ما شو اسوي يعني، شو اسوي؟ فريق كله زباله، شو اسوي انا؟ يا عمي غير غير غير. حتتغير الحين، المباراة بتخلص. Ronaldinho. And that's an ياه. important intervention. اذا تبي تنسحب، تنسحب انسحب عادي، انسحب انسحب. لا لا، ما عليه. Ginola. روح جنول، دزه. Seedorf. سيدورف. And it might be pivotal moment. سويت لبقي يا حمار، أنت ليش ما شت؟ يا اخي والله العظيم لعبه تقهر، والله لعبه غبيه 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 والله. The whistle then. We're at the halfway. سويت لبق ما شات، شو ها؟ ها كله بيكام ما دش، ها كله بيكام ما دش. Long ball. Underway in the second half. And after such ما شاء a الله. lopsided first ولا في 45 فايدة. minutes, is it possible to think they could turn this قص around? عليك. ولا في فايدة، ولا في فايدة والله. هلا. ما شاء الله، بعد كيف شي يا اخي؟ Possession given away. David Ginola. هذه ساي صاروخها. Oh, he needs to be careful here. شو تسوي انت؟ شو تسوون يا حمير؟ طع، خلها تزحلق وانا. Figo. Cross could be useful. خلاص، ما شاء الله، وصلت لين عنده، وصلت لين عنده. They take advantage. Oh, good save. ما شاء الله. Played over. رونالدينيو. Trouble the keeper. الله. رونالدينيو مو رونالدينيو. Well, those stats back up what we've been watching. It's been a really one-sided game. Oh. It's far too easy for them to open up this defence. This could turn into a rout. فريقها ما اعرف كيف والله، كلهم صواريخ. نفس اللعيبه اللي عندي عندك ترى. Racing forward, trying to catch them out. هلا. Figo. Well read by Cannavaro. يا بيكام دش. Gullit. Ronaldinho. Terrific ball from Ronaldinho. يا عمي لبق، شوت، سوي شيء، اي شيء سو. The answer, the goalkeeper. ولا يقدر يسوي شيء. الله. Will be a bit annoyed to have lost the ball. الله عليك يا متيس، احلى شيء شفته في حياتي منك. Cafu. يا الله. Fired in there quickly. عمر، ما اقدر اسوي شيء هال game، خلاص شكلي بنسحب والله، ما اقدر اسوي شيء والله العظيم، والله شو ما في فايده والله، شوف كيف بس يلعبون والله. ها جول بعد هاي. هاي جول، خلاص. الله يا سحب الله. ما أقدر أسوي شيء، والله ما أقدر أسوي شيء. بسيب. ما اقدر اسوي شيء والله، ما اقدر اسوي شيء زين، ما اقدر اسوي شيء، ما اقدر اسوي شيء، ما اقدر اسوي شيء زين، ما اقدر خلاص بس. Okay يلا اخر game. انت الحين كم؟ 6 لا؟ شو؟ انت الحين 6. فزت عليك ولا خلاص؟ بس خلاص. الحين لا، انت الحين 6 يا الزق، باقي لك game واحد حق اللي ها لا. البطولة. اهم شيء شرشحتك. خل العب بعد game، بعد game. ما في مستوى، ما في مستوى زين. ادري ادري، ما في مستوى، انا الزق اصلا اعرف خلاص. صبر صبر، كيف ماشي مستوى يا الزق؟ انا جايب عليك 166 جول، انت جايب 113. ايش لا. تتكلم؟ ضد اخوي الصغير انت. زقي. ايه يلا زقيه، ادخل. قاعد save، احطه في يوتيوب. يلا زين، save. بس فرحان، بس دوم دوم هو يفوز لازم يسيف، لازم فرحان هو، لازم يذل يعني لازم. زين، بسيب لي ماي، بتخلص قول لي. خلص. في سجل شنو؟ okay، طاشن وايد زين. okay، وصل. هاي الزق، طرشت invite، يلا. نسيت وين كان هي. والله مكتوب rest afford، اقرا rest in peace. اكيد، اما شو اسمه، معجب في هذاك انت. ايه، هذاك. هذاك اللي الكل يعتزل. السعوديه خلي يعطون شوي بيزات، بيرجع. اكيد. زيدان ال W، okay، لا خلينا نجرب. او لعبنا كام، والله جينو يصير وراها، يصير قدامه، ما اعرف كيف. فيرون احسه okay، والله فيرون كان وايد okay قبل. فيجو بعد، فيجو okay. ايه، عكس. okay، فيجو هني، جينولا. دخل راش راش. okay. okay، خلصت؟ اه، وخلص عليك. okay. Okay. Okay، يلا. ايه، غيروا شيء في تشكيلتي، شو سووا؟ والله غيروا شيء، شوف شوف شوف. يا عمي، ايش هاللعبة الزق هذه؟ okay، ملعب، okay. هي طيب، حاطي لي اسيان CAM، ما شاء الله تبارك الله. زين، okay، CAM. ادري CAM زقاني بيكون. Okay، يلا. ان شاء الله بس ما خربوا ولا شيء في تشكيله. خرب عليك والله. I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson. And today could very well be the day when the title is decided. Stuart, how do you see this one going? Well, it's surely going to be their title today. Over the season, they've been excellent, and I'm expecting another good display here and to take all 3 points. الله عليك يا كافو، يا حمار، يا زق، يا طيز، يا كل شيء. Edwin van der Sar ها، شو بعد؟ between the posts. Ruud Gullit plays alongside الله. Zinedine Zidane in central midfield. And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage. And this is يا اخي، ليش ركضت انت فيجو؟ لعبت. Edwin van der Sar begins between the posts. مع ال pass، شو ال pass ها؟ Starts with Cafu in the fullback positions. Ronaldinho خير، من وين يا ايسي؟ بسرعه وصل سريع. wide positions, and the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition. Can they exploit the space out wide? Hmm? Ronaldinho. Big chance. حط الزاويه، غبي. Next action. Well, that should have been a goal. Mind you, it's a brilliant save. So the corner played into the box. ياه. كيف بين ثلاثة؟ ما أعرف كيف. وين؟ Sure he got there. يا الله. Smart stop though. منو هاللي واقف فوق الجول؟ ها شلوا من الجول. يا الله. Ball brilliantly, but جنولا ها مول. down narrowly over the bar. Essien, بتي عنده احسن. and they have possession again. يا زيدان يا غبي، يا الله، كانت جول هاي، تعرف ولا؟ مهم. الله، اوقات سريع بعد. A terrific pass. And up for grabs off the keeper. Oh, goodness. خيبة. Post. والله اشكال لاعب حق رونالدينيو، تحسه ما اعرف كم. Ginola could take the lead. والله كتي عنده. شو تسوي؟ سوي شوت يا حمار، والله العظيم. بس سوني 5. So close now. العشق سوني 5، العشق والله. شيخ السالفه، شيخ خصه. Yes, so near indeed. ما اعرف يا اخي ايش فيه الجير زق. Great on keeping their قام قطع. shape. Possession one. روح، okay. A real opening now. برا. okay. He's done يا اخي حاول من زمان داق مثل، ليش ما تطلع؟ title dynamic considerably. Well, they're left with a mountain to climb now. We need to see a quick response. اقول جول سبتي انا والله. Back underway and 1-0 it is. زين ليش العب اقطع بسرعة يا ماتي خالد، عندي يا ليش؟ خالد يا حمار، العب بسرعة يا زق. Now Fabio Cannavaro روح. and on to Cafu. Ronaldinho. okay. Now تضيعها possibilities صدقني. in the centre. Opportunity. Oh, a goal on this okay. massively important day. And any thoughts of a title والله استاذ ضيعت دقايق الكرات تضيع معك كيف؟ Thought this. I just can't see any way back for them now. So back underway with the scoreline standing at 2-0. Ginola. Well, they keep working away, looking for an opening. Zidane. ما شاء الله. A chance to eat into their lead. And that is defending of the highest order. ايش ارجع وراي الحمار، وين صاير هجوم تحت صندوقه انا. Well, as you can see, the hosts have had most of the ball. They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their lead. Could get even better here. Yes, it might be on for them once more. Poor pass. يا رونالدينيو حرام عليك والله، شال باس. لعب اكس. Lothar Matthäus. Chance to finish. Vigorous defending. خلاص خيبة، شو ثلاث مرات؟ There is what؟ حاوس كيف صدى ما اعرف. But a disappointed goalkeeper. يلا. Well, 2-1 it is here. بس ليش تلعب باص غلط؟ ليش ما تي عندي؟ بعرف ليش. Cafu. Gullit has it. Zinedine Zidane. Ginola losing possession here. جينولا. Can they create something from here? Applying في اوت. vigorous والله حرام. It has to be. والله حرام يا تمشي. خالد. والله. Well, that's just a wonderful تعال. save. How did he stop that? So the corner played into the box and read the danger. اوه. Well, if he gets this wrong, a penalty. ما تضحك شو تجذب؟ But he was بطيء spot on انت. with his challenge. Gullit. Zidane. Element of زيدان سوى جمل، خلاص ما يقدر يتحرك. زق. Well, on the cusp of the half-time interval, and it would be wrong to say that they're really enjoying. ها والله رونالدينيو طلع. Up to this زق. point anyway, Stuart. Well, it's certainly been an open game with chances for both teams. But they must start winning some of those individual battles, particularly in the wide areas, if they're going to get. بعد في اسيان يا عنده. زق، اسيان يا حمار، اسيان يا زق، اسيان يا كل شيء يا زق. Cafu. And it's with Ronaldinho. Zidane. And a timely intervention. Can they do something positive on the خل. counter-attack? All hands on deck. Ginola. Superbly read and executed. Not advantage with them. Referee says play on. انت وين تسوي تركض روحك هذاك الصوب يا الغبي؟ Going for the dink. Well, والله. really stout defending there. Off the line. شو تسوي زيدان؟ انت ليش واقف شي نفس الجمل يا حمار؟ قطع. So 1 minute of stoppage time. That's what the officials have said. استغفر الله، خربوا الهجمه، خربوا الهجمه، خلاص خربوا الهجمه. حكم حكم يا الغشاش. Comes to an end. استغفر الله، والله العظيم ما اعرف شو اقول على هاللعبه الزق. زيدان واقف مكانه خمس مرات، ما يبغى يشوت، ما يبغى شوط يسوي واحد ولا شيء. واحد يشك اقطع كلتي عنده، ما اعرف كيف. خيبه. هو يصير سريع بعد البي والله. مو باسين Away they حاطين go عندي. again. Second عملوها السريعة. underway here. ها متيس صار. اقطع يا زق اقطع، والله ما تشيلسي noob noob noob، ما تشيلسي noob زق. And the keeper making sure that ياه. it's well away from danger. Ruud Gullit. الله. It's a quality pass. Well, it didn't happen for them in attack. سبحان الله. Michael Essien. And it's with Ronaldinho. يا الله. روح. ها كل شيء مثلث R1 X اللي هو مثلث، كل شيء فيه غلطه يصير ربيعك والله. Cafu. And back with Mateus. But a قم. crucial intervention inside the box. نا فيجو. Will they get themselves level here? يا فيجو، فيجو خرب كل شيء، فيجو لمسه غلط منه خربت كل شيء. هالحلاق الباكستاني هاللي يشبه سيفو. سيبوه سيبوه معذبنك هني بعد. تعال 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 اقول لك وين وين دخل منو؟ جينو يطلع كانتونا خولت يسار بيكام. عزة الله رفعات الحين ناس ما استغفر الله. لعبة تقهر يا اخي والله. Go and win this one. Well, as you can see, the defending is really poor, but he won't mind. It's a simple finish for him. So back underway, the game having been squared at 2-2 رفعة معروف هالشيء. يطلع. انت ليش ما تشيل الكرة الزين؟ for a throw in. Getting the better of his opponent. رفعة رفع. Well, he was able to make amends. Can they hit on the break? روح. They need to get bodies back. Can he put them in front? قرايبه ولا اسرع شيء والله. جنولة يا جنولة. Shevchenko. Chance to do damage. شفشينكو اكيد راسيات. ها قم. هذا غلط مو That's a good حكم فاول يا سكسر. claim by the keeper. Ruud روح. Gullit. روح. Figo. فيجو. خيبه. This looks more than decent. Ginola. Superb block. Zidane. He's got to score. يا يا اخي زيدان. ها يصير حمار لين ما يضغط معها شو يجي كاتشر سوق كذا game okay. Saves here. أوف. هذا ما بجود دلاغ بعد. حلوه حلوه زيدان حلوه. Well, this is fake بعدين الشوطه. As you can حلوه. see, he hits it روح. with so much power. يلا. The keeper had no chance. Fantastic finish. ليش رونالدينيو شي مستيز زق والله. Who would have predicted that before a ball was kicked? ما في حد. يتريا رفعه. Cafu. ما في حد رفع حق شو. Cantona. Well, possibilities inside the box. قم. كيف؟ He's taken on his شال دربلها. opponent here. قم. شو روح. Can they take سدد. advantage? Can Ginola put it away? Oh, it's cheeky. بس عليك. يا ليش ما شفت شوطه عاديه يا حميد؟ ليش الفلسفه؟ ها الاول ها ما يبي ها ما اعرف ايش فيه ما يبي يستلم وانا كنت بولينج تجي على ريلي. Options appear plentiful. دينيو عفوا. Nothing comes of it. Good defending. ها يا Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more كل of X that. تك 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 ما بيلعب والله. Cafu. And support available. هالشيء ما بيستلم. Beckham. والله دخلنا ما بيستلم طول الوقت زعلان. Crossing opportunity. It did look on for them, but not to روح. be. الله الله، شو هال pass زيدان يا زق، ليش ما تشوف الكرة؟ يا ال reaction مالك هذا صفر. Mateus. اوه. شو ها؟ روح ها. Zidane. طاح راكب. الله عليك يا زيدان ويا باساتك هاي الزقانية والله. قم. It'll shortly be full time, and the visitors have their work cut out for them. Stuart, what have you made of this? حمار. Well, they're still in with a chance here, but can they produce one more big moment before the end? Mind you, this has been a really good game. Promising looking ball. Gullit. اكيد الزقه نفسه، الزقه نفسه، دوم الزقه نفسه، ما في حد يخرب عليه الا هو. Eric Cantona. And he's through here. قم. Oh, stellar defensive work to get back and win possession. Okay هاي جول. ما يعرف Oh يستلم، my يستلم God. غلط. والله مسك كاتشرة ما اعرف شو فيه. Okay 10 روح. minutes to go. In the closing stages, شو ها؟ time is tight for them if they're going to make it happen. لا مسختها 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 يا They'd be champions. But if they are to كيف واحد؟ والله شوي تعرف شو بقول عمر؟ شو؟ بدل فان ساكا بقول دخيه والله. والله ما كنت والله كيف بقول واحد. دخيه يا عم، ايش هاللعب والله حسب الزقة جول والله. ترى تعرف هذا؟ كيف بقول دخيه بالغلط والله، ما قلت الحمد لله. دخيل احسن أيوة لورس، كل واحد في ال prime منو احسن؟ ما اعرف والله، احس لورس احسن. لورس منتخب فرنسا okay توتنهام زق. شو اسوي الحين؟ زيدان والله مخرب عليه نص ال game، والله ما يبغى يسوي شيء، باسات زق نفس وجهه. جاب جول بس زين. اوه تعال تعال زوله، صحني بندم الحين بس يلا تعال. Well, that's surely it. That was possibly their last chance. What a great save that was. Well, يودو خلد، this might be يودو. the final opportunity to draw level. اي يودو يا عوضها عمي، على طول يودو. بيكاو خلت chemistry عوضوها. يودوها اي يودو يا عمي، يودو منو؟ يا مالي اقول. Again, it's a good delivery from the Tip. corner, and it's a comfortable الله. finish in the end, which is made to look so easy. It's a lovely goal. And it's level again here. Both sets of fans being put through. والله خل عارف اللقب حيدرباد برياني، حيدرباد برياني. سيفوها بعد. هذا حيدرباد برياني. Really vital interception here. شو تسوون؟ شو تسوون انتم والله العظيم؟ سريع يصير. والله العظيم. And scope for them to produce something exciting. Wonderful chance. سلل بعد. Side here. Andriy Shevchenko. Well, that's how to dispossess your opponent. احلف بس احلف احلف. والله ماتيس كاتشرا والله. ما كيف dribble ماله. Well, just 1 minute of time. جنون الحين يا اخي انت مكان زيدان الحين بعد تسوي زد. اعطوني اللاعب لعب زين ليش ما يلعب؟ يطول الكرة وانا. The final whistle has sounded, and this game will go into the history books recorded. شو بعد؟ تعادل؟ يا الله. بنكمل game الحين ولا شو؟ نكمل؟ Okay تعال ليش تعال ليش طلعوا لك الكاتشر الثاني okay؟ لا ما بنكمل ما بنكمل، ها game خلص. خلاص تسلم؟ لا بعد game بعد game بعد game. تعال ليش الشوط الثاني سويد احسن؟ لان كان فيديو قاعد ينزل. والله عشان كان اللعب خرا عندي، بعدين الشوط الثاني سويد okay والله. قسم بالله زيدان ها ما اعرف شو، اي لاعب cam في شيء يستوي فيه ما اعرف. شيء مو cam ها. هي لان اكثر cam لا؟ يا اخي انا CDM عندي مشكله والله، ها ماتيس كل باساته غلط والله. خل العب روني، روني يطلع حمار بعد. اظني باخذ كانتونا، بجرب كانتونا. كانتونا okay بس ضيخ ما اعرف كيف. يا اخي نلعب نفس ميك ها كاتشا ميك سكولز بطيء. والله ما اعرف العب، ما ادري. سكولز لعيب، سكولز. باسات okay. اكيد سكولز اوف butter chicken ها حبيبي. شو رايك حيدرباد برياني؟ لعيب لعيب. شو اسمه داغلش okay لا عمر؟ داغلش okay لا؟ مهاجم واحد لا، لانه ما يلعب باسات. صح okay. فيرون بعد، فيرون تعال تعال فيرون. Okay. Okay. تأكد شيء؟ تأكد بس تشكيلة. تأكد. Okay. Okay. هال game خلاص بتفوز اتوقع، لان ما داش جو ال game والله. يعني انا داش جو ال game عمر؟ بعد لا. game ايه، جو ال game. شوف الملعب الزق ها، والله الملعب بعد الحين. استغفر الله. الفيلم ما يلف. والله ما يبين شيء. Well, Derek, how do they approach this? A draw and they're champions, and in my view, they have to play the game as they've done for most of their matches. كل مباراة يعني أكثر شيء. This will be tense, it will be edgy, but hopefully it will be dramatic. شو الحارس هذا ايه؟ دخية حبيبي، دخية. والله بشوت اي شيء بعد، بشوت غلط كنت فيها وبظهري اشوت بعد. لدق لدقه. 1 2 boom. شو boom؟ شو والله حارس زق ما ابي جاي منه. Okay عيل رونالدينيو بيكون شويت ال game. يلا. سكولز اول لمسه، اول لمسه في 2023 و22 و21. حكم. وين الصلعه؟ وين الصلعه اللي يعرف يشوت؟ وين؟ وين ناصر؟ تعلم ناصر. تعلم ها. Okay. ما تعلم. طلع شويت ها. شويت. او سكولز. الله. حاس طلع. هذا خالد بيكام عندهم chemistry؟ شكله. سكولز. الله روح. مشكلة ما تقدر اراقب ينطرد، هو هذا؟ Shit. اقطع يا حمار تبع تيس تريا، شو تريا؟ شوف شوف فيجو، شوف فيجو. قم. اعطاه الكرة. اعطاه الكرة قم. شو يصير مهارة شي؟ هذه الكرة. وكيف قطعها من وراي اصلا؟ فيجو. فيجو يا زق. شق الشق. Fucking hell شق الشق الجول ها. شو هذا زيدان؟ اول assist من سكولز في 20 19 18 21 22 23 24 25 26. سكولز. سكولز. قم قم قطع الكرة. طيب كيف هي سريعة بعد؟ ده سريع انت ليش؟ able to سلم set up يا غبي يا كافو، بروح واقف ورا. for Luis Figo. He got a good palm on it. كانتونا، اعتمدت عليك، والله العظيم حرام. وطلعها. Couldn't find a teammate. فاول، حكم انذار بعد. And a throw in. اعتمدت عليك يا كانتونا، يا زق يا زق يا كانتونا. Paul Scholes. زيدان، مسختها يا زيدان، مسختها والله. Excellent use of طع. the ball. فاول وانذار بعد. Forward. Well, the outcome is ما a أعطاه free شيء. kick here. Well, he knows he's on his last warning after that one. Well, I don't think it warranted a yellow card. شو كل بلوكات هي؟ Attempt to play the ball there. And that's very good refereeing to let the play flow. فاول من زمان، لا أنا الا اعطيه انا. And so a free kick here. انا خالد ما كنت مختفي، بس اخاف هال game يسوي شيء والله. The ball back. مختفي. طبعا ما دقتني وانا. Ronaldinho. الله الله، شو هالجمال في الباسات هاي. شوف تعلم كيف باسات. Figo. سكولز الكاتشرة. خلت يا طيز كم. They've lost it. ما طلعت كيف؟ لا روح. Ginola. جينولا، جينولا، فسخ عمر بين سرواله. The door. جينو يا Goal. Splendid tackle, and the outcome is تعال. a corner here. Taken short. Desai. Now with Ginola. جينولا هني. سبحان الله، جينولا ضد جينولا، جينولا مالها اقوى. قم. والله قريتها بس. Cantona. He's got to score. Just can't get it past him. كانتونا okay. For making sure that there were no scraps. للحين زباله. The attackers. شوف شوف. Oh, what an opportunity. يا In it goes. A thing شوتين جولين، لا ولا شوتين جولين. goal that puts the شو جول زي ده بايخ. vital try. سكولز. لا لا لا، جول okay والله كان. They think the title's won. They just need to keep their focus now. So on with the match. كانتونا يا زق، كانتونا يا زق، يا ربي انا ليش خلاني ادخل واحد غبي نفسه. قلت لك كاتشرة والله تقول okay. العب. Ronaldinho. Here's What? Cantona. This could square the game. It's still alive. ها بعد وين يشوت؟ يشوت وين؟ يا الله. Advantage in the end. Being pressed hard. تعرف ليش اخسر انا؟ والله ساعة اسمع عصب والله. He's lost possession. Ronaldinho. That يا is a very الله. difficult circumstance. اول مهارة سواها في حياته. Not a poor to come. شكله بطيء والله، مدمر والله. Ginola. Well, nicely cut out. Now what can they do with the ball? استغفر الله العلي العظيم، استغفر الله العلي العظيم، هاللعبة الكريهة. Figo. خلاص بس. Be sufficiently imaginative. And he's kept it out. استغفر الله. Somehow reaching it. احسه جول، ما اعرف ليش. Trying to pick out a teammate. شو تسوون؟ حارس وين؟ And keep يا سكولز. ها سكولز، قسم بالله مو بطيزها. ما تشوف سكولز رفيع، ما تشوف سكولز كيف يرفع. الحين لازم يصير حركة الحين ولا. Delivering it. Well, not the easiest of chances. Tightly marked, but not even close in the end. سكولز ما يبكي okay ولا تحس قهر؟ David Ginola. Ronaldinho. Well, they've lost possession of the ball. سبحان الله، زيدان ماله ما تنقطع من الكرة. Figo. شو تسوون؟ شو تسوون؟ لا والله العظيم يا اخي لعب غبي قسم بالله، شو هاللعب ها؟ استغفر الله. مقاتل فيجو والله، بس ليش يا الله. Just 1 minute of stoppage time, say the officials. انت وين؟ صفر ما يصفر، ما يعني قبل صفر لا. والله سكولز، شو ما يقول هاي. For the first half. قسم بالله لعبه غبيه. شوف جنولا وين يلعب pass، انا ما العب pass هني. شيء في ال settings، انا حاس شيء في ال settings، انا مسوي شيء يا اخوي ال settings والله. راسي. انا حاط، انا كحاط manual pass، حاط شيء انا ما اعرف والله. راسي، لو تشوف وين pass؟ البث زين، علم ووكس كيف يلعب، كيف يلعبون باسات والله. اشوف وين هم الباسات الزق. Okay. Away they go again. هنشوف. Second half is underway here. ما شاء الله سكولز اقوى منه، وانت شو تسوي؟ And near يا اخي ابغى شي ما كيف يا اخي على الطاير، ليش تاخرت؟ Looking for. He just سكولز اسمه منو؟ من ها حيدرباد برياني؟ far from a good pass. عمر قسم بالله في شيء غلط والله. Ronaldinho. والله في شيء غلط، ما اعرف شو يستوي. شوف. يا لا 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 لا. يا خلاص غير. الله. غير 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 غير. Ultra defensive، حاطين رونالدينيو CDM، شوف كيف والله. استغفر الله، يعني كيف ما العب لعبه عدله انا ولا كيف؟ Okay. Ultra defensive، رونالدينيو CDM، ما شاء الله تبارك الله. زين هو بداياته كان CDM ترى رونالدينيو لعلمك. It's a decent effort. طيزي والله. He's never going to trouble the goalkeeper. والله ضيعت انا وايد صعبه طريقه. بيدشون اولك. Ronaldinho. من بدش؟ اقوى ثنائي في العالم. I must say this looks promising. Ronaldinho. Well, that ما لعبت قسم بالله، لعبت حق يا اخي حق فيجو، والله العظيم لعبت حق فيجو والله. لا تصيح. شو اللعبه هاي؟ شو اللعبه والله؟ شو اللعبه؟ كل شيء غلط. شوف كل، استغفر الله العلي العظيم. سكولز حلوه سكولز. والله خلوه يمر. والله تعب من زمان شايت ما يشوت والله. يا اخي ما قسم شاء الله. بالله انا لاعب حق فيجو والله ما فوق، عاد ليش كيف لاعب حق تأخير. كانتونا؟ يا اخي خلاص قسم بالله شو اللعبه الزق والله. ما يلا ايمتني انا يا اخي. بيكام السلام عليك، تعب بيكام؟ الله يسلمه. تعب حيدرباد برياني؟ لا منو ها؟ خلد. شكله والله نفس الشيء. I think he'd choose another option. Not even close in the end. Well, both teams have had substitutes swarming up, and now both will rely on their respective benches. Moving it forward. Zidane. Can he get them level? Oh, والله انا استهبل طوق ضيع. but no need to panic just yet. Well, that certainly makes it interesting. You can feel the anxiety out there. So underway again, and it's a story of parity. 2 goals apiece in this one. Can they nudge it? والله سوالهم. انا ما اعرف ايش اسوي والله. بيكام شو سوالهم. اسطوري ها زق. سوالهم والله. ايوه يلا. On with the game then. 3-2. تحسب كيف بشوت لا؟ لا سوي فيك تحسبت سوي او بترفع. ها. سوالهم. استغفر الله. Cantona شو اسوي؟ did have the ball, but not anymore. هذا نقطة ضعف تعرف خلد تعرف منو؟ مالك؟ منو؟ سكولز مالي. Gullit! تخيل. تعرف هذا؟ سكولز مالي والله خالد مالك ما يقدر على سكولز ترى. Well, he won't ترى هي ها butter chicken وهذاك حيدرباد برياني لا. keep worried. شو بعد؟ Gullit. الصراحة ما اقدر عليه. Coutinho. Now with Ginola. Now he must favour the cross. Well, that's gone out, and it is going to be a مهاري. يا يا عمي كس ام اللعبه يا عمي، والله العظيم لعبه تقهر بغباء بشكل يا الله فظيع. سويت intervention. And no problems at all for the keeper. مرتدة بسرعه، وين مرتده؟ لعبه تقهر بشكل فظيع والله، ما اعرف ليش كثر يعني الغباء مركب. اللي في اللعبه. And commitment. وح. And the emphasis is on creativity. And a fine stop. كيف صدت؟ حلوه سكولز. Well, they're creating chances. They now just need to take one. شو تسوي؟ كيف اسرع منهم اثنيناتهم؟ Yes, end-to-end stuff, but now they're forced to track back. يا اخي في يا الزاويه. الله. Great goalkeeping. كيف اسرع منهم اثنيناتهم؟ انا ما اعرف. يا ودخلت هالزق. And over it comes. Well, you're not going يا to ربي. bamboozle the goalkeeper with a corner like that. Ronaldinho. وح. Now with Ginola. Good pass from Ginola. Ronaldinho. Oh, والله قارنها. The equaliser it is. So many خل كيف ضيعتها يا اخي. turns in this title race. Well, there's an inquest going on, but it's about how they react now. They need to regroup and go. انا الحين شو سويت؟ حتى ما فاول. دقيت انا. Well, the possession فاول tells you عشوف. everything. Nothing really to split between the two sides. It's been an enthralling فاول حكم. up to now, with both teams playing some really good expansive football. You just wonder if the coach will be looking at الله. that and how they can tighten up at the back, as it's been الله. chance after chance right now. Very open, isn't it? An absolute joy to watch. Nicely الله، منو هالغبي ها فيجو؟ ما شاء الله اسرع منهم كلهم، اسرع منهم كلهم هاللاعب. قم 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 عني قم. Closing him down, روح breaking at روح. pace, روح. and threading لا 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 لا، غلطت والله. changes the title dynamic considerably. Well, they're left with a mountain to climb now. We need to see a quick response. سيفو الباكستاني كان شوي بيخرب علي والله. Well, here it is again. بتشوف الحين في الملعب واحد مسك الجول يتمشى سيفو. يقول ميسي ميسي وميسي ما حد. What a big moment in the dying embers. Will it Okay. prove decisive here? And he's سدد. made headway. Oh, Yeah. tight offside decision, but the flag does go up. احمر ولا شو؟ Interception. روح. Figo. فيجو ما ياخذ الله. الكرة بعدها. يا Not a good pass. شو لعبت شي بعد؟ استغفر الله جنولا مسوي زق الحين ليش؟ Well, with 5 minutes remaining and just one خلاص هذا صاروخ هذا الحين لا ما ما حد. حد اخر. bit of late excitement in this match. Will he play it in? Oh, super قم. header. يا الله. Was up to the task. Time really is of the essence. What can they do from this situation? He's لا رونالدينيو هني، رونالدينيو هني، لا يا اخي رونالدينيو هني، يا ربي. ها حيدرباد برياني، ها شو خيبه. Well, another equaliser. يلا حيدرباد برياني، يلا روح. Topsy-turvy game this has been. روح. Can they nudge in front late on here? حيدرباد. Okay. ما أحلى. Superbly read and executed. Zidane. Possession changing hands. كسرتوه يا عمي كسرتوه. The official word, there will be a minimum of 2 added minutes. فاول. ايه حكم شو؟ كيف شي يعني كيف كسرت؟ Good high press. Oh, surely. والله العظيم شوطه خفيفه، شوطه قوه خفيفه فوق، ما اعرف كيف. Gone and clinched the title. بس خلاص بس خلاص والله حرام والله. بس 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 خلاص بس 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 خلاص والله عاد تبدي من هاللعبه انا. او لا نكمل ولا شو؟ لا خلاص Okay. ما في مستوى والله. كيف. 2-1 مستوى، متعادلين، متعادلين مرتين الحين الزق. فاز عليك مرتين. زين، ما عليه.